السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم لاشين تكنيك انجينيوري. هاد لاشين هادي اللي كتمحور حول لا كونستركسيون ميتاليك اون جينيرال، لا شودغوني، لا تيوتري اندستريال، الانابيب الصناعية، السوداج، التلحيم، لا شاربونت ميتاليك، بنايات حديدية. هاد لاشين هادي ان شاء الله غنبارطاجي معكم فيها واحد دي زويطون ديال ليكسبيريونس ديالي في هاد الدومين هذا، تيوريك اي براتيك ان شاء الله بحول الله. غنحاول نشرح داكشي اون ديتاي، وكذلك هاد لاشين هادي اللي غنحاول نقراو فيها واحد الماده اللي كتعلق بالبكالوريا بروفيسيونيل جيني ميكانيك فيليير لا كونستركسيون ميتاليك. لما نطول لكم الاخوان غنبداو بواحد البروف ان شاء الله دابا اكزامان ديال الدوره العاديه 2018 كونستركسيون ميتاليك. دير واحد البروف، واحد ليتيد، دير واحد اكستراكتور دو بوسيير. دونك ديغي ديال هاد الاكزامان عندنا فيه 4 سوايع، كوفيسيون 10. دونك 10 ماشي ساهله، اكثر من المات، اكثر من الفيزيك، يعني ماده سي تري امبورطون. هاد الاكزامان اللي مقسم على 4 ديال لي بارتي. كاينه بارتي ا اناليزي بلون، كاينه بارتي بي تراساج، كاينه بارتي سي ايتود دو رياليزاسيون، كاينه بارتي دي ايتود دو كومبورطمون. دونك انا كل فيديو غندير فيه اون بارتي. دونك غنبداو ان شاء الله باذن الله اناليزي بلون بارتي ا. ندوي على بركة. عندنا partie A, analyse des plans. عندنا question compléter le tableau suivant par le nom des composants convenables. عندنا ان طابلو هنايا فيه الروبير، كاين تا هو، كاين 6 الروبير تا هو. غنمشيو للبلون وغنعرفو شنو هو ونجي نكتبو هنايا. دونك غنجيو للبلون هو الاول. وقبل كاع اي حاجه، اي بلون عندك كتشوف الديسان وكتجي لومونكلاتير، كتبدا منه. كاين روبير ديزينياسيون، بحال دابا الروبير 1. روبير 1 فيه فيرو سيلندريك، روبير 1 هو هذا. دونك هادي فيرو سيلندريك. روبير 2 كو سيلندريك ا 90 ا 90 دوغري، يعني عندنا واحد الكو سيلندريك 90 دوغري. دونك غنجي نشوف الروبير 3. دونك ما عطيني حتى حاجه. الروبير 3 غنشوف هنايا، فوالا ها الروبير 3 هو هذا. الروبير 3 هو ما بينش بين فير بلان هنايا، ما بين حتى حاجه. دونك اش كاين هنا؟ كاين ديتاي ا. غنمشي لديتاي ا نشوف اش كاين هنا. فوالا ديتاي ا، فوالا هو هذا. ديتاي ا فين كاين؟ ديتاي ا كاين واحد السيلندر هنايا. دونك هاد البلاصه هادي سيركولير. دونك باش عندنا سيركولير عندنا ديامتر اكستيريور 200. دونك هادي 60 بريد. هاي عندنا شي هنا كتبان لنا في البلون، كتبان لنا اون بريد سيركولير. باش عندنا سيركولير ديامتر اكستيريور 200 ملم. دونك غنجي هنايا، هاي روبير ا. عندي نجي نشوف شي حاجه، نديرو بريد سيركولير بيرسي. باش عرفنا بيرسي لان في البلون عندنا بيرساج. دونك غندير بريد سيركولير بيرسي. روبير 6 غنجيو للبلون. كاين روبير 1، روبير 2 كاين كود سيلندريك، روبير 4 كاين دو بريد، روبير 5 كاين فيرول، روبير 6 كيبان لينا الشكل ديالو على شكل ريديكسيون. فوالا كاين عندنا واحد لو ديامتر، هو ديامتر 360. جيت هنا بدات ان شونجمون لو سيكسيون، ولات عندنا ديامتر 200 اكستيريور. دونك هذا في لاشودغوني كيتسمى كون دغوا، ما كيتسماش ريديكسيون. ريديكسيون بالدارجه، هذاك ريديكسيون راه هي ريديكسيون. دونك هي كتسمى كون دروا، يعني كاين واحد شونجمون ديال سيكسيون من ديامتر كتسمى كون دروا. دونك غنجي انا هنا الطابلو هادي غندير كون دروا. دونك الكيسيون دوك كملنا. عندنا ان شاء الله بالكيسيون الثاني. الكيسيون الثاني كيقول لنا لا تريمي روبير 14 اي en matière S235 expliquer cette désignation. باش نشوف شنو هي، نشوف على ديزينياسيون. ديزينياسيون ديال اش ديال هاد S235. دونك ان شاء الله نشرح هاد S235. S235 اش كتعني؟ كتلقى بزاف لي ماتير، ما كاينش اس 235. كاين اس 275، كاين اس 355، كاين بي 265، كاين او 24. هاد اس اش كتعني؟ اس كتعني اسي دو كونستركسيون. بي اش كتعني؟ بي كتعني اسي داباراي ا بريسيون. او
كتعني اسي دو كونستركسيون ميكانيك. دوك حنا عندنا اس غنديرو اسي دو كونستركسيون، غنكتب اسي دو كونستركسيون. هاد 235 هي كتعني ليميت ديلاستيسيتي اوميغا باسكال، ليميت ديلاستيسيتي اوميغا باسكال ولا نيوتن بار مليمتر كاري. ليميت ديلاستيسيتي مينيموم، ليميت ديلاستيسيتي مينيموم اوميغا باسكال. غنحاول نشرح على هذيك غنقراو في الار دي ام ونعاود نشرحها مزيان نعرفوا علاش فين كنحتاجوها واش كنحتاجوها وهذا الشيء. دونك هاد اس 275 يعني اس اسي دو كونستركسيون، 275 يعني ليميت ديلاستيسيتي 275 ميغا باسكال ولا نيوتن بار متر كاري. هاد اس 355 يعني كتعني اس اسي دو كونستركسيون 355 كتعني ليميت ديلاستيسيتي اوميغا باسكال. هاد بي حتى كتعني نفس بحال اس، هذيك كتعني اسي دو داباري ا بريسيون، يعني كدار في لي سيتيان في لي دوك بحال لي باك بحال الشكل هذا. و 265 هي ليميت ديلاستيسيتي ديالها او اسي دو ميكانيك دو كونستركسيون ميكانيك 24. هاد لا نورم هادي اونسيين، لا نورم اونسيين دابا ولات مابقاش هاد او 24 ولات اما كتسمع اس 275 ولا اس 235 ولا اس 355. دونك هاد السؤال جاوبني عليه تما. عندي ندوزو الكيسيون ان شاء الله 3 كومبليتي لو طابلو باغ لي فالور دي دوني دو كود سيلندريك روبير دو. دونك هادشي كامل كيتعلق بالروبير دو. غنمشيو للروبير دو. فوالا البلونش عندنا الروبير دو كود سيلندريك 90 دوغري. فوالا هو هذا 90 دوغري. وما قالوا لنا السؤال قال لك عطيني لا فالور ديال الدوغري شحال معروفه هي باين عاطينك وما عاطينك. هادشي غدير لي 90 دوغري صافي ساهله. غتجي diamètre extérieur du coude en millimètres. غنجي للبلون فوالا انا عندي الكود ها هو هذا سيلندريك. هنا diamètre extérieur 200 باينه تاني. غنجي ندير ليه diamètre extérieur 200 مليمتر. غنجي تاني اش عندنا نومبر دي زيليمون دو كود. هاد نومبر دي زيليمون هما معطيين هنا طراسينهم وين شحال من ايه. عندنا 1 2 3 4 5 6 يعني عندنا 6 ديال لي زيليمون. عندك دير لي هذا اليمون هذاك تسمى ترونش، يعني ترونش فيه 12 اليمون، يعني هاد الكود هذا اون 3 ترونش اي سي اليمون. لو كان جينا عندي طالبيه لي زيليمون ندير لي سي اليمون سي اليمون. قال لك غايون اكسيال دو كود او مليمتر. الرايون ديال الكود فوالا الرايون ديال الكود ها هو عاطيوه 256 256 بليس او موان 1. هاد او بليس او موان 1 شنو كتعني؟ لا توليرونس، يعني نقدر ندير 257 على دايز 255 اكسبتابل. الفوق نقل من 256 55 نديرو 257 نو اكسبتابل، ولا ندير 258 نو اكسبتابل. و 256 هي عندنا هنا من لاكس لابريد. دونك غنجي الديتاي هنايا ثاني ديتاي بي باش نعرف لابريد واش بحال واش بوابو ولا خارج واحد شويه. دونك ديتاي بي هو هذا هو الكود. على بريد لي بي سور 8 عطيناهم الكود طالب 800 ب 6 ملم. دونك داخل ب 2 ملم باش داخل. دونك اش غنديرو حنا نديرو 256 موان 2 ملم موان 6 ملم. هذيك 6 ملم ديال السوداج باش السودو كيجي سودي مزيان. ما نديروش بوابو حيت بوابو ملي غنديرو المولاج ميبقاش السودو شاد مزيان. دونك حيت كنديرو خليو 6 ملم على حساب السوداج. دونك غنجي ندير 256 ناقص 6 ملم عطاتنا 250 ملم. ايبيسور دو لا طول او ملم. غنجي نفس الديتاي بي فوالا هاهي عطينا 3 ملم. وتا ما كانش كاع باينه هنا ولا شي حاجه غنجي نوت كيعطيو فيها كلشي. فوالا تو لي كومبوزون دو لا كوندويت سون فابريكي اون طول ديبيسور 3 ملم. يعني جميع البياس ديال هاد الكوندويت هادي ديال هاد الكوندويت مفابريكين من 3 لي بيسور اللي عندها الطوله اللي عندها ليبيسور 3 ملم. سوف انديكاسيون الا اختار كانت شي حاجه اللي هي شي بيس اخرى قالوا نتوما يشرحوا كيقولوا اكثر من 3 ملم. شحال ممكن عاطيني هنا 3 ملم صافي. دونك غنديرو هنايا ليبيسور دو لا طول اون 3 ملم صافي. غندوزو لكيسيون 4 اكسبليكي لي زيليمون لي سامبول سوداج سويفون. فوالا عاطينا هاد السامبول هذا ها هو 135 عاطينا A4 عاطينا 10 عاطينا فوا 30 32. دابا كيبان هادشي ما كانش عارف هاد السامبول كيقدر يختلف ما يعرف ما يقدم ويأخر. دونك حنا غنشرحو هادشي اون ديتاي.
ندوز 135 الاول. هاد 135 كيتسمى لو مونكلاتير. دير واحد بروسيدير سوداج. اشنو هو بروسيدير سوداج؟ كنلقاو بعض المرات كنلقاو 35 111 131 141 كل حاجه بحال دابا هذا بروسيدير سوداج ديال الماك ولا الكماو بالونجلي. واو 111 الكترود اميمه بالفرنسي. هنا كنديرو ليه السماو. هذا ميك بحالو بحال 135 غير هو مختلفين في الكاز. انا نشرح لكم دابا ان شاء الله علاش الاختيار ديال ميك ماك علاش كنقولوا ماك علاش كنقولوا هنا ميك. حتى هو الكماو هذا تيك بالونجلي كطاو. دونك غنشرح هذه الماك. شنو هو الماك؟ الماك هو ميتال اكتيف غاز. اكتيف غاز شنو هو؟ السي او 2. وهذا اللي زاجلو في كيدير غير في الكربون ستيل، يعني اسي نوار فوالا. هاد 135 كيخدمها في اسي نوار. كان عندنا الانوكس كنخدمو بالميك. شنو هو الميك؟ الميك هو ميتال انيرت غاز. ميتال انيرت غاز اسي انوكس. انيرت غاز شنو هو؟ الارغو ولا الهيليوم. دونك هادو جوج انيرت غاز. اكتيف غاز هو السي او 2. كان عندنا الانوكس كنديرو ارغو ولا الهيليوم، ولا كنديرو ميلونج، كنديرو باغ اكزومبل 80% ديال الارغو و 20% ديال الهيليوم. سي او 2 كان عندنا نوع كنديرو سي او 2. دونك هذا 135 هو الماك. كنجي هنا اش كندير بروسيدير سوداج ماك. وكاين عنده واحد السميه اخرى كيقول لي سومي اوتوماتيك. دونك هاد اكات شناهي؟ اكات فوالا غنشرح لكم اكات شناهي. عندنا واحد لابياس هادي بحال هكايا. هادي شناها من الفوق، شناها من الجنب دايره بحال هكا. تروا ولا فيديو بروفيل كنديرها بحال هكا. نشرح لكم شويه باش نحاول ان شاء الله نفهمو. فوالا هنا كوردون سوداج هذا. دونك هادي هي ا باغ اكزومبل 4 يعني لي هاد لا ديسونس فيها 4 ملم. كان 5 كنديرو 5 ملم يعني البروفوندور ديال السوداج، البروفوندور ديال كوردون سوداج. باش ندير كوردون واحد فوالا. اكسيتيرا نتوما غادي نكمل. دونك اش كتسمى؟ ايبيسور دو لا غورج دو سوداج. هذه اما كتسمى بروفوندور ولا لا غورج، يعني 4 ملم. كانت 5 كنديرو 5 وهذه كتكالكيلا على حساب ليبيسور اللي عندنا ولا ماتير. ثاني لا ماتير كندو 135 كاين واحد الكوفيسيون كنضربوها فيها باش كتعطينا باش كنعرفوا شحال غنديرو في هاد لا غورج هادي. كان 275 و 355 كاين واحد لا فالور اخرى. ديك لا فالور كان واحد الكوفيسيون كنضربوها في كا هي الكوفيسيون. دونك 10 اشنا هي؟ اش كتعني 10 هادي؟ 10 هو لي نومبر كوردون سوداج. مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 النومبر كوردون سوداج اللي غندير في هاد لابيس هادي. 30 هو لا لونغور ديال كوردون سوداج، يعني هادي
من هنا هنا 10 من هنا هنا يا بي 30 باردون من هنا لهنا 30 من هنا 30 يعني كوردو فيه 30 ملم ما فيهوش 30 ما نديرش قرا من 30 32 30 32 31 ما بيناش. ملي كتولي بحال باغ اكزومبل دابا نعطيك اون بيس سوديه كتجي كدير فيها لونغور ديال 40 ملم كتجينا كوردو الاخر كدير فيه 50 كتجي الاخر كدير فيه 60 الاخر كدير فيه 20 يعني داكشي كيبان ماشي بروفيسيونيل. دونك كيعطوك البلون باش كتمشي داكشي بروفيسيونيل كدير كوردو بكوردو 30 30 30 30 داكشي قد ها 32 هي لونطراكت ما بين الكوردو والكوردو 32 ما بين الكوردو والكوردو 32. ملي كيمشي هادشي مقاد في الخدمه كتبان حتى الخدمه كتبان بروفيسيونيل حتى الكونترول كاراتي كتبان لي خدمه بروفيسيونيل كيأكسبتيها. سينو ملي كدير حتى كوردو فيه 20 كوردو فيه 40 كوردو فيه 60 كوردو فيه 50 داكشي غادي ماشي هو داك صافي كيقول لك تخدم شي يدك كيقدر يروفي ديك الخدمه كتعاود تخدم شي ندير وشتي. دونك هاد الاول كملنا ندوزو للطابلو الثاني. الطابلو الثاني سيدي عندنا 111 هو بروسيدير سوداج ديال ارك اميما ولا ارك اون انكلون انغوبي يعني هذاك البوست اللي كيخدم بالباغيت عنده واحد الباغيت ديال بحال هكايا فوالا عنده واحد البوتر لونغوباج كيسمى هذاك لونغوباج كيلعب الدور ديال الغاز بارابور هذا الاول. هذا قلنا القما والماغ كيخدم بالسي او 2 هذا الانغوباج هذا كيلعب الدور ديال الغاز. دونك كنقول ليه ارك بوسيدير سوداج الارك اميما ولا اون الكترون انغوبي. هذا الانغوباج هذا كيلعب الدور ديال الغاز هو اللي كيدير بروتيكسيون غازوي. دونك هذا السامبول هذا سوداج سور لو بور دغوا يعني الطوله عندنا هنا دغوا ما كاينش شونفره لا والو. علاش؟ بحال الطوله عندنا رقيقه ما كنديرو الشونفره حتى كنفوتو 6 ديال المليم 8 المليم 10 12 كديك الساعه كنديرو الشونفره. دونك قل من 6 كنديرو سوداج ديال بوغ دغوا هاكي قل من موان دو 6 كنديرو دغوا بليس دو 6 كنديرو الشونفره. صافي بون على حساب الطول اللي عندنا كتقدر تلقى 12 20 بعد ما كتلقى اون اكس كاع بحال يعني الشونفره على جوج الشونفره من برا ومن تحت من الفوق ومن تحت. دونك هاد الطابلو كملنا. دابا عندي جو كيسيون 5 اكسبليكي لا ديزينياسيون سويفونت ال 40 فوا 40 فوا 4. نشرحو هاد الكيسيون هذا ال 40 فوا 40 فوا 4 يعني هاي كاين عندنا في البوان جوي مباشرة. هاي ال 40 هو هذا واش كيدير يعني إيكال 40 على 40 هادي بيسو ديالها كات هنا 40 يعني الكورنير ا ال ايكال كتبقى بعض المرات انيكال كتبقى باغ اكزومبل هنا كاين 40 وهنا كاين 60 ولا 100 حنا دوك عطينا ايكال كورنير ا ال ايكال. هاد كات هو ليبيسو ديال ديال ال هو هذا ليبيسو ديال كتلقى 4 6 حسب كورنير حسب ديك الماتيريال طالبين هما. دونك كيسون 5 غادي نساه نقطه راه سموتينا. Question 6 explique la désignation du ballon HM1430. H هو بولون هكزاغونال هو بولون هكزاغونال. M14 هو سامبول فيلطاج ميتريك يعني 30 لا لونغور ديال البولون. نشرحو حتى ان شاء الله. فوالا ما هي الراجل فوالا ما هي بحال هكايا. فوالا نطيحو هذا
هاد الطرونت كنعبروها من هنا لهنا، الطرونسوس تعتبر من فوق من هنا كتعبر، يعني طرونت هادي هي 14 الديامتر ديالو هي 14. هذا اش اكزاغونال دونك هاد البارتي 1 كملناها. دونك لا بارتي بي ولا بارتي سي و دي ان شاء الله كل وحده غنديرها فيديو بوحدو، واللي عنده شي اشكال ولا مفهم شي حاجه يحاول يكومونطي في لاشين ونحاول نجاوبو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.